يعني قرأت دراسة ان 45% من الناس يعني عندهم الشخير، يعني ربما مؤقت او دائم. فهل كل من يعاني الشخير او يعني لا، هي لديه الدراسه، الشخير في النوم لابد ان يكشف ويفحص؟ هي في نوعين من الشخير. هو اه. في حاجه اسمها الشخير العارض او الاوكيجنال سنورر، يعني حاجه بتحصل كل مره في الاسبوع او مره في الشهر. ففي الحاله اللي زي دي ده مش مشكله، انه اي واحد عنده ارهاق او تعبان في الشغل ويروح ينام فممكن يحصل له الشخير. في حاجه تانية اسمها هابيتوال سنورر او الشخير الاعتيادي، مم. اللي هو كل يوم تقريبا. وهنا بقى بيبقى صوت الشخير عالي جدا لدرجه ان هو بيزعج الاخرين، ممكن يتسمع من الغرفه المجاوره او من الدور السفلي او ساعات ممكن من المنزل المجاور. في الحاله اللي زي ده بيلفت انتباهنا ان هذا الشخص معرض ان يكون بيحصل له اختناق اثناء النوم وهو لا يدري. فلازم ان احنا بناخد من التاريخ المرضي بتاعه نشوف ايه الاعراض اللي هو بيعاني منها. على